السلام لك غورجيوس ذو الاسم العظيم، اخترك الرب يسوس شع ذكرك بلا قليل. تقدمت ايها المختار الى ضيق مديانوس، واخذت كل الكفار بعلامة بستفروس. اخذت لديانوس وعلى وجهك النعمة، جميلا في شخصك تضيء مثل النجمة. فقال لك يا مختار أنت من أي مكان، أنا لي 3 أعوام ما رأيت مثلك إنسان. فما حدك عندي حتى أتيت الآن، تعالى واخبرني أنت من أي مكان. بحق يا سارة قد تخبرني يا إنسان عن أبيك وجدك، كان وزيرا أو سلطان. فقال له جورجيوس أنا ابن أناستاسيوس وأنا عبد الرب يسوس في خريستوس. كبدوكي بلدنا نسبتنا في فلسطين، فيها مربانا وفيها مقيمين. وقال له دخل ديانوس تعالى عبود الأوثان، وبخر يا محروس ونكتب لك فرمان. فقال له جورجيوس أنا نسل الكرام، كيف تأمرني يا منجوس أن أعبد الأصنام؟ فأمر دقلديانوس بعذاب القديس، والأجند قد عروا ضربوه بالدبابيس. 7 سنوات عدة يقاسي في العتاب، واحتمل كل شدة في محبة رب الأرباب. 300 قد مات على اسمه القدس، وحبا في رب القوات المحيي كل نفوس. وفي رابع موتى مضى بالتهليل، وأخذ الشهادة ونال 7 أكاليل. ظفر بالنعمة من عند الرب القدس، ونالك للشهادة بشوس بورج أورجيوس. السلام لك يا بطل يا قائد كل الفرسان، يا من أجلك خزي عباد الأوثان. سلام لك يا قدس يا ابن أناستاسيوس.